الياء اسف كتبت الالف السلبيه بحال كنقول دو ا زد. احبك اسفي وبعشقك اكتفي. اليوم ظفرت حاضرة مدينة لي للحب. مبروك العواسير عيد الحب. مدينة لي بالحب مسقط قلبي بها مفتون ساكن ومسكون لالا زينت لندون. قالوا حالتها حالة قلت لهم لا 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 الزين حاب مولانا واخا يكون في دربالة. واحد القصيدة كتبتها وانا عندي 16 سنة ولا زلت احتفظ بها. كنت بغيت نعدلها ونخليها في القناة في الشباب باش شرفناها يمنا. اقول اسفي يا الزين الصافي يا الكنز الخالد يا السر الخافي. ما تسخى بيك يا ارض سلافي ما نعيا واخا يبنوك فوق كتافي. يا جوهرة الشط دافي يا واحة زهرة بين فيافي. من جاك عليل يروح مشافي يذكر ما ينكر جميلك الوافي. أسفي شامخة في الجو وعروس في البر سيلتي لعاب العدو يا حورية البحر. هبة المحيط بلا غلو وخير مقر محج للسواح والبدو ومنزل الأحضر. الذكرى في حضانك ما تبلى ولا سحر يمحيها وصورتك ما تغيب على المقلة الخيال حاضيها. أسفي يا قبلة العشاق يا فوق يكحل الرماق مديحك ماشي حبر على وراق تمجادك شعلة حب في الأعماق نقية صافية على الإطلاق ودائمة مدام ربي باق. وأختم بواحد الترحيب بسيدنا باش يجي الآسفي هذه كتبتها خصيصا نتمنى طرقكم. بيك آسفي محتفي وكيرحب بهتاف ببهزين الصافي سيدي سالي الشرف في العالم ما خافي وراه شافينا الصاف مولاي فوق كتافي بدرع قلبه بالكاف احنا كلنا خدام نعانى سيدي نعام نزيدوا للقدام ونحقق الاحلام. يا عالي المقام ضامن امن وسلام يشهد بيك العالم من عرب وعجام شعبك حامي للعرش متعلق به لابيه ما يتبخرش على حبه فقابوه وفي كل مدينة ورش تلشيبه وشبابه للتمنية ينعاش واللي طلبه صابه. الله يرحم الخميس والحسن التاني كلها في الجنة عريس من نور جد وثاني وخمسة وخميس على مولاي الحسن سالي المولاي دريس ولي عهد الوطن.